صباحكم الله بالخير يا شباب، يا شباب صباح الخير، صباح الخير يا شباب. زين حد شلونك؟ حد اخبارك؟ ساقطين؟ طالعين ان شاء الله نمشي الشباب ندسهم. الله يجزاك خير يا حد. هلا بالشباب. ايش فيكم؟ حمد تونا قاعد يا شباب. يلا تصوير. هذا احنا تسوق شرج. هذا الماي ما شاء الله تبارك الله. ليش يطلعني؟ ليش يطلعني؟ ما شاء الله تبارك الله. الحين طالعين على شرق. والقائد الرحله اليوم ويانا كابتن خالد الله يعطيه العافيه. شلون الماي يا كابتن خالد اليوم؟ خيري ها؟ كابتن خيري شلون الماي اليوم؟ كويس ها؟ يا الحين بنحرك ان شاء الله بنطلع ان شاء الله. ما اوصيكم كابتن خيري يضبطكم على الاخر. هذا احنا الحين بنطلع. هذا احنا طالعين ان شاء الله. صوت الهواء تسمعون صوت الهواء، الله يعينكم على صوت الهواء شوي. الشباب هذا احنا ما شاء الله يا الهواء اليوم. هذا قرب. هذا الماي ورا هذا ما شاء الله. شوف ما شاء الله تبارك الله. هذا سوق شرق. هذا الحين طالعين سوق شرق الحين. ما اوصيكم يا شباب راح احط لكم رقم كابتننا خيري ان شاء الله على القناه، واطلعوا رحلات استانسوا بالبحر. الحين هذا وقت البحر، اللي ما يطلع بالبحر الحين يستانس راح عليه نص عمره. ولا انا غلطان يا شباب؟ غلطان. مستانسين؟ اكيد. اليوم ادري في هواء قوي، لكن شو نسوي الجو اليوم حلو عشان كذي طلعنا بعد. الحين قاعدين نصور ان شاء الله. نبي ننزل ماي الحين. الشباب هذول مستعدين راح ينزلون ان شاء الله بالماي، بس يعطينا تعليمات. الشباب قاعد يتجهزون للحين. من اللي بيسبح يا شباب؟ ان شاء الله. انا بنقز. انا نفسي انطر بس يعطيني الاوكي. الكابتن خلاص انقز. اول واحد. اول واحد انا ما اخر واحد. انا مسكولك. ما اسكرك انت. شنو؟ الاجواء لندنية. هوا الجو شلون؟ جو لندني صدق يعني حلو الجو صح. والله الجو هاي شلونك؟ قعدناك من النوم يا خال. لا والله الله يعطيك الصحة والعافية. خلاص بس الشغل. يلا يا عبد بس انتبه لا تعور نفسك ها. نط يلا.
شلون الماي؟ شلون الماي؟ صدق يا شيء يجري. البس تبي هذه لان لابسها. مو لازم انا والله مو لازم. لا لازم. شوف عبودي انا في فرق. انا الماي ما يبيني. عمل شيء دير بالك دير بالك. عشان يدخل. وخر عن الماي وخر عن الماي وخر عن هذا طق راسك حمد. شلون راح تدخل ايدي؟ هو يسوي لك راح الباشا يسوي لك. لازم تلبسون. هذه ما راح تدخل. يلا حمد انزل حمد. شوي حمد. يا حمد روح حمد لا تجي تحت الطراد روح. الحين اللي جينا بنوصل من وين؟ ما صعب. وخر على الطراد حمد. وضعك شنو؟ ودي اسيل. شنو وضعك؟ تصعد. وارد الماي. تبي تصعد انت لا تجي تحت الطراد انت. لا البس سطر. روح عند صاحبك روح عند صاحبك يا حمد. وارد. وضعك اوكي يا حمد؟ اوكي بس وارد. شنو؟ وارد. خلاص مو مشكلة الحين تصعدون. سبحوا طلعين عشان تسبحون. وين جاي؟ وين رايح؟ راشد. في زبالة. يلا بس شوي تعملي قط. تعالوا قريب عند الطراد. شو انقص؟ مني تعال لا تجي على هذه. جيب. ايه شوي وين راح؟ شوي للطوف. الطوف انتبه للطوف. يلا روح عند يا عيال خلاص تنقص. ابى انقز انا بس. حط غطى لهذا وانقص. حطني لهذا. لا بعدين خليها. شوي استخدمه كذا. قبت معي. حمد وين رايح؟ تصعد. حمد اطلع. يا شباب شلون الماي؟ من يصوركم؟ عادي كابتن. حلوه هذه. كابتن مشغول الحين. ما تقدر تنزل فيها ماي. المشكله ما لو اقدر اثبتها. تعالوا قريب انتم تعالوا يا عيال. تعالوا قريب عندنا. والله اتوقع من دون هذه احلى. لا هذه تنفع ترى مبين. تدفع. تنفع. لا عبود انت راسك. هذه تخليك تستمتع عرفتي شايلتك فوق مستمتع. مو هذه قاعد ترفعني للطور. راشد وضح اوكي معاك؟ رافعتك هي؟ ايش عندك؟ ما شاء الله تبارك الرحمن الاجواء على كيف. المشكله ان الميموري ما باقي فيه الا 4 دقائق فراح نوقف التصوير الحين راح نصور بعد شوي. ايش فيك شربت ماي؟ غبي انت اقول لك لا تشرب ماي. جيبي سهله. خلوكم قريبين يا عيال. اي لطاف عبود راكم بعدين الحين. هاي اصلا حقتني. راشد خلاص تنقز. لا ما تبي تسبح؟ انا بسبح. خلها
انت تخذ نفسك خلها كذي يستانس ما في سبب. شلون الوناسه؟ ودي تجرب الطفحيه خنجر. قاعد يصير عشان منه بارد والله مو بارد. الماي بارد. ايش منه بارد. يا عيني روعه والله. بارد صح؟ بس الدخل خلاص. بس ترى بعد خلاص تعال انا والله. اصعد اسحب نفسك خطوه ما عندك لان ترى يا ذبح حط رجلك يا ذبح. اول وحده حلو. ارفع نفسك. محمد تعال ارفع عادي. امسك هذا الحين هذه ما تصير. ها شلون الماي؟ زين والله يطلع مصيبه. حلوه السباحه. صدق على اي والله حلوه. لا مستوى. لا تطيل ما قاعد الكاميرا تميل. اوه طاح زعجت. اي اقول لك جاي حبيبي خلاص تعال مني. لا اسمع اسمعني يلا محمد يلا نقصني يلا واحد يلا. لا تميل كاميرا راشد خلاص بسم الله يلا عطى يلا بعد عند اللطيف. يلا يلا انقز. حتى فاضي سكت صمت. يلا وراه. لا حمد لا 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 يلا يلا خشمك امسكه. يلا وركزك يوسف. سجارة. ايش رايكم بالماي؟ بارد الماي بارد الماي راشد صعد الحين فوق يريح شوي بعدين ينزل وياي. يلا يعطيكم العافيه وان شاء الله نصور لكم طريقه ضالته. تعالوا ترى حيل بعيدين قربوا والله. حركوا ايدكم. خلاص يفوت قاعد توصل دلعين انفسهم الشباب. هذاك يا اخي ذاك يا اخي هذا يا اخي سفار من جنبنا. هلا يا اخي وش كاب لا اليوم نازلين الشباب بس صار فيه هوا شوي تو الحين هم معاه هذا الشباب. هذا الموجود
هذاك طراد. هاي موجه ما شاء الله تبارك الله. تسمعون طق الطراد. ان شاء الله حاضرين، نصور لكم احنا حاضرين الحين ان شاء الله. الحين حاضرين كلنا ان شاء الله. هذول الشباب قاعد يجهزون انفسهم. ما شاء الله تبارك الله. شوف الجو اليوم ما شاء الله تبارك الله. حلو الجو اليوم. المشكلة اني ودي اصور لكم اكثر بس الميموري ماكو فايدة. الميموري ما في شو اسمه. شوف هذه مسنة تشوفونها، مسنة عند شو اسمه، عند الابراج. خوش مسنة هون. هذا الابراج هون، هذا الابراج وهذا المسنة. خوش مسنة هون. رجلك تطلع. ما شاء الله تبارك الله. شلون؟ ايش رايكم بالرحله؟ وناسه؟ ايش رايكم؟ والماء يدخل علينا ها؟ يا راشد. عبد اللطيف. حمد. لا نشتم. هذا احنا ردينا الحين سنة ان شاء الله. قلنا 10 دقائق. اخر 3 دقائق بالميموري راح نصور هذا. خلاص انتهى.